برضو كان بكري في فرنسا العسكر، فرنسا الاستقلال بداو ديماراو فيه مثلا بالحطاب، بالصناعة التقليدية تاعنا، هذيك البرامل، البرادع تاع، وكاين بالك حوالي واحد 5 نحاسيه اللي فيه. كانوا يجيونا جماعة من الولايات كامل، يباتوا ساعات، يباتوا حتى لهنا عندنا با يديو نحاس خدمتو عندنا. مثلا كيما حنا يقولوا نعيطوا، يقولوا يسمونا القزادريه. القزادريه هذه الخدمة تاعنا وحدها. مثلا نخدموا البرمة، نخدموا البرمة والكسكاس، طاجين، نخدموا هاد الحوايج تاعنا القدم تاع بكري، هذوك نخدموهم حنا، نعاودوا لهم. Donc شوفوا كيما درك هذا الكاغط نكالكيوه، نديرو فوتوكوبي، نلصقوه، ننقشوها، نعاودو نغبروها، نعاودو نقعروها، ومن بعد نحميوها ونعاودو نطرقوها صفراء ولا نديروها بيضاء. والسواح يجيو هنا يصوروا ويديو هادو الهدايا كذكرى من قسنطينه. وشو مازلنا نعانيو من المادة الاولية، ما كان. نتمنى من الدولة تعاوننا في كل، في المحلات، في المادة الاولية، باه نبداو. خمس ما الخدمة هذه قاعدة تروح، ضروري ما كانش تاعنا. انا مولا 60 سنة مازال تخدم.